لعل من الصعب تخيل ما يعانيه طلابنا ذوي الهمم من مشاق وصعوبات حياتية يومية، وخصوصاً في التنقل والحركة. وبرغم الخدمات المتوفرة، إلا أنهم ما زالوا يجدون بعض الصعوبات في الحياة الجامعية. ومن أحد هذه المشاكل الزحام المعيق لحركتهم وأعمالهم. لذلك سنقوم باقتراح بعض الأفكار التي تساعد في تيسير المشقة على أبطالنا. أولاً، تخصيص مساعد توفيراً للوقت والجهد في انتظار فراغ المصاعد الأخرى. ثانياً، توفر سيارات الجولف بقدر مناسب لإعداد ذوي الهمم تقوم بنقلهم من باب حرم الجامعة إلى مباني الشطر. ثالثاً، وضع مسارات عند مطاعم ومقاهي حرم الجامعة بآليات إلكترونية تسهل عليهم قضاء احتياجاتهم.